مقرات الروس، مقرات الجيش الروسي بدير الزور، هم اللي كانوا يذبحون بالبشر تحت راية داعش. مقرات الجيش الروسي بدير الزور يذبحون البشر على انه داعش هي تذبح بالبشر، وهم طلعوا الدواعش. هاي البس الداعش. الباكستانية قال روح. وين الباكستانية؟ هاي الالعاب كلها انكشفت. البسه داعشية، باكستانيات، البسه داعش. الجيش الروسي كان متمركز بالمقر هذا دير الزور، الغام يرغمون البشر. هم الارهاب الروسي، هذا الارهاب الروسي. شايفين الارهاب الروسي؟ هذول الارهابيه، هذول جيش روسي. وهاي سيديات اكيد بها مستندات مهمه.